السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير البنات، وش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم لاباس. ان شاء الله يا ربي تكونوا توحشتوا قناة هيما كوتور اللي كنت غبت عليكم فيها مدة تقريبا عام، ما حطيت لكم فيها حتى فيديو. الاسباب كانت بزاف، يعني ظروف عدينا عليها، وعاودت رجعت معاكم. المحتوى تاع هذه القناة واضح اللي هو ال perlage، وهذه الصنعة اللي انا نعشقها وراني نخدم فيها معاكم، وجيت هنا باش تكون قناة تعليمية. ان شاء الله يا ربي تستفادوا منها كامل. نبداو في الفيديو تاعنا تاع اليوم. راح تشوفوا معايا قندوره مطروزه غير رقبة و les manches، واللي راح يكون ال perlage تاعها بزاف خفيف. ال perlage تاعها راح يكون عبارة على انك ترشقي غير عدسة وسمسمه، وما زربت لكمش في الفيديو وما حذفت لكم فيه حتى مقطع، هكا باش كامل تستفادوا وتعرفوا واش راني نخدم. هذا العدس البنات الصغير يدير sachet ب 15000 حتى ل 20000، كل واحد كيفاش يبيع فيه وكل حانوت والسومه تاعو. ويجيوني بزاف تعليقات في الانستغرام انه الاسعار تختلف من ولاية لولاية، يقولوا لي احنا عندنا ماشي هكا، احنا عندنا غالي. اكيد البنات كل ولاية وكيفاش، في قسنطينه ماشي كيما في العاصمة، ماشي كيما في باتنا، ماشي كيما في بليده، ماشي كيما في وهران. كل ولاية والاسعار تاعها، وكل ولاية عندها ال perlage اللي تتميز به. donc على هذه الاسعار اكيد تلقاوها تختلف من بلاصة لبلاصه. والولاية اللي فيها الاسعار مرتفعين بزاف هما الولايات تاع الصحراء، donc c'est pour ça تلقاو هذا الاختلاف الكبير. هنا واش راح نخدم معكم؟ راح نخدم معكم هذه اللوايه بال cassé. كما قلت لكم هذه قندوره تاع انسانه كبيرة في العمر، مش حابة ديرها perlage moderne، حابة تخدم حاجة خفيفة juste يبان traçage هكا تاع الطرز وتبان شوية اللمعة هذيك تاع ال perlage. وهذا مكان خدمت هاد اللوايه كما راكم تشوفوا فيها بال cassé، 4 حبات cassé، خدمتها في الرقيق ما خدمتهاش في العريض باش تجي حاجة كما قلت لكم خفيفة و simple وتصلح لمراه كبيرة. ندخل 4 حبات cassé كما راكم تشوفوا هنايا في الفيديو، ونضرب البرا في القماش، ومن بعد نعاود نخرج البرا بين الحبة الثانية والثالثة تاع ال cassé، ونكمل بنفس الطريقة. هذه هي اللوايه. وبالنسبة للبنات اللي مهتمين بهذه الصنعة نقول لكم بلي راني عندي دوره كاملة خاصة بال perlage، تواصلوا معايا في صفحتي على الانستغرام اللي نخليها لكم لتحت في صندوق الوصف. وتاني اللي حابين يتعلموا تعليم مجاني تقدروا تتابونيوني في الانستغرام وتشوفوا les reels اللي راني نبارطاجي معاكم، مرة نبارطاجي نصائح، مرة نبارطاجي الخدمة، وتاني ندير معاكم les lives في الانستغرام هكا باش الناس تستفاد وتدخل les lives ويسقسيوني ونجاوبهم هكا باش نستفادوا من بعضنا. وانا تاني راني نستفاد منكم، وانا تاني راني نتعلم معاكم في هذه الصنعة ونحاول نطور من نفسي. يعني ماشي الانسان يبقى في بلاصة وحده ويقول خلاص تعلمت ما نزيدش، لا لا، ال perlage راهو بحر وفن، وعلى قد ما تمدي فيه ولا قد ما تحبيه راح تزيدي تتعلمي اكثر وتهزي افكار بزاف. وكان هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. راح نكمل معاكم في هذه السلسلة، نحط لكم فيديو في السمانه، اختاروا نتوما النهار اللي حابينه هكا باش نبارطاجي لكم فيه، وراح نكمل معاكم تقنيات مختلفة في هذه القندوره راح تشوفوها في الفيديو الجاي ان شاء الله. وهنا نوصل معكم لنهاية الفيديو، نقول لكم ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم. ما تنساوش ديروا لي like وتخليوا لي تعليق، اقتراحاتكم مش حابين تشوفوا، المهم اي حاجة حابين تكتبوها لي خليوها لي تحت في التعليقات راح نقراهم كامل.